جنس كموني. حلوة. واش انت حماق ولا الدراري يا الدراري يا الوليدات الله يهديكم، هادشي راه ما يبغيه لا الله ولا العبد، حتى نتوما حيين بهذا الماء والعرض كتحيا بالماء والحيوان كتحيا بالماء، وعلاش الضياع عليه؟ الو oui داود، وصافي غير تكالما، ها انت حاول ترجع للبولفار، انا غندبر لك في الطاكسي. اذا رجعت غادي يسمسموني انا. ويلي واخا خليك معايا. Taxi gris, bonjour. Oui bonjour لالا، عافاك بغيت طاكسي لدرب معاكيز. Ne quittez pas s'il vous plaît. الو oui داود، صافي راه كومونديت طاكسي، يا ربي تصدق. Allô? On n'a pas de quartier qui porte le nom de Derb Maguiz. Vous n'avez pas une adresse officielle? لا. Alors on ne peut rien pour vous, madame. Au revoir. داود تا هما ما عرفوش فين. صافي هو اللي غادي ينفعني. شكون؟ خالد، هذه اختك غيتا، واش طلقوك البوليس؟ طلقوني على سلامتي. اخر مرة تعيط لي خالد انا سميت 103، ما نعاودش نهضر معاك في هادشي الله يرضي عليك. شوف اخويا 103، الله يعطيك السر، بغيتك في واحد الكورسه. كورسه مالني انا طاكسي، انا راه ما مساليش دابا عندي affaire غنجبد منها موكا. من نهار اللي عرفتك وانت في les affaires خصك توقف معايا في هاد ال plan، سمعتي؟ راه ال patron ديالي واحد في واحد القنت، الا مشى لي PC راه بلا ما نقول لك راه ال PC مهم بزاف. مشكلة ما عندكش. كما كنهضر معاه انا عندي مشكل salaire، انا اخر الشهر هذا ال patron ما عطانيش avance، العام الاخر ما دار معايا والو، والله ما رضى انا نكون خدام وقع لي بحال هكا بعدا. داكشي علاش انا freelance، الحلم تاعي هو نكون انا خدام عند راسي freelance les affaires. خا بصراحة ما عمر شي affaire ما صدقاتش، ولكن غير مع السم والحسد قواسه دايرين خدمتهم. من هذا المنبر هذا كنوجه نداء القواسه وكنقول لهم انا ما غدو مني على البعابع، ولا غندير معكم promotion. اللي قوس مزيان غير ربح ثلاجه ولا خميسه مزيان هاد. وبشحال هادشي؟ ما يخصك حتى خير. دابا انا بغينا نفكروا حنا بالعملة الصعبة، مثلا اللين سرغيني هاد ما يخصك حتى خير، شحال غتكون السومه ديالها في السوق؟ شحال غتجيب؟ جاوبي. اش هاد اللعب هذا؟ واش ما عندكم ما يدار؟ وسيروا تقراو، سيروا ديروا شي حاجة تنفعكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم ديروا follow وديروا like وتحاولوا تبارطاجيو، وغتكون فيديوهات كثيرة.